الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، فيقول جميع طلاب التكميل في الحديث للجامعة مرقاة العلوم غياثبور راجنگر مولوي بازار سلهت نروي المجلد الأول من الجامع الصحيح للإمام البخاري رحمه الله قراءة وإجازة عن أستاذنا الشيخ العلامة فريد الدين جلالابادي حفظه الله تعالى. قال: حدثنا وأجازنا الشيخ العلامة إسحاق جلالابادي رحمه الله الباري. قال: حدثنا وأجازنا الشيخ يوسف البنوري رحمه الله به. قال: حدثنا وأجازنا الشيخ شيخ العرب والعجب إمام العصر أنور شاه الكشميري رحمه الله. ونروي المجلد الثاني من الصحيح للإمام البخاري رحمه الله عن الشيخ المفتي عبد الرحمن مولوي بازاري. قال: حدثنا وأجازنا قاطع البدعة محيي السنة العلامة المبجل والشيخ المفخم نور الدين الجوهرفوري رحمه الله. قال: حدثنا وأجازنا شيخ العرب والعجم العلامة حسين أحمد المداني رحمه الله. ونروي الحديث الأخير عن الشيخ جامع العقل والنقل العلامة إعجاز أحمد الشولاوي حفظه الله ورعاه. قال: حدثنا وأجازنا الشيخ عبد العزيز الجتجامي. قال: حدثنا وأجازنا الشيخ حسين أحمد المداني رحمه الله. قالوا: حدثنا وأجازنا الشيخ محمود حسن الدوبندي رحمه الله. قال: حدثنا وأجازنا النوطاوي رحمه الله. قال: حدثنا وأجازنا شاه عبد الغني المجدد. سنا وأجازنا الشاه إسحاق المحدث الدهلوي رحمه الله. قال: حدثنا وأجازنا الشاه عبد العزيز محدث الدهلوي رحمه الله. قال: حدثنا وأجازنا الشاه ولي الله محدث الدهلوي. قال: حدثنا وأجازنا أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي. قال: حدثنا وأجازنا إبراهيم الكردي ثم المدني. قال: حدثنا وأجازنا الشيخ أحمد القشاشي رحمه الله. قال: حدثنا وأجازنا أحمد بن عبد القدوس الشناوي رحمه الله. قال: حدثنا وأجازنا شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي. قال: حدثنا وأجازنا زين الدين أحمد زكريا بن محمد الأنصاري. قال: حدثنا وأجازنا أبو الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن الحجر الأسقلاني رحمه الله. قال: حدثنا وأجازنا إبراهيم بن أحمد التانوخي رحمه الله. قال: حدثنا وأجازنا أبو العباس أحمد بن أبي طالب الدمشقي رحمه الله. قال: حدثنا وأجازنا سراج الحسين الحمداني اليماني رحمه الله. قال: حدثنا وأجازنا عبد الأول بن عيسى بن السجزي الهروي رحمه الله. قال: حدثنا وأجازنا أبو الحسن عبد الرحمن بن مزهر الداودي. قال: حدثنا وأجازنا أبو محمد عبد الله بن أحمد السرخسي رحمه الله. قال: حدثنا وأجازنا أبو عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح البشر الفربري. قال: حدثنا وأجازنا الشيخ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن البردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله رحمة واسعة.
اللهم انفعنا اللهم ارفعنا بعلومهم وفيوزهم أجمعين آمين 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 يا رب العالمين. قال الشيخ الإمام البخاري رحمه الله في آخر صحيحه باب قول الله عز وجل ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العاقل وأما القاسط فهو الجائر. به قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا إياكم بالآيات والذكر الحكيم.